عليك، شو اسمه؟ يا حكومة وينها؟ انت بالعدس. بالعباس ابو فاضل، هاي المرة الثانية ويجوز هم راح تطلق بعد. هاي المرة الثانية ويجوز هم راح تطلق. ليش؟ ماكو عيشه، ماكو. طلقت وحده؟ طلقت وحده وعندي بنيه عمرها 12 سنة ولحد الان ما شايف. 12 سنة ما شايفها؟ اي والله. ليش؟ ما عندي نفقه. ها؟ نفقه ما عندي. ما عندك نفقه؟ اي والله. بنيتك ما شايفها؟ اي والله. مو من الجوع، مت من الجوع عمي، الجوع يقتل. الله الله. هو حالك، الله يخليك. صافن وتبكي. يا عراق ترجع شي اكيد بحالك، يضحك نهارك يا وطن ويليلك. جرحك جرحنا وانت ابونا الغالي.